خوتي جيت من وجده حتى لكازا عند من؟ عند امين مول الله يحفظك ليا، تحية لخويا عثمان. خوتي حنا غادي ندبروا على بلاصة ديال la barre fixe، حيت انا كنتريني وخصني ضروري نتريني. شوف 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 الطرقان، شوف بزاف هادشي بزاف. في كازا كعرف ديما خصها تكون بلاصة عامره، ولا كانت بلاصة ما كانتش عامرة راه ما كاين والو. حاب حنا كناخذوا الترام ولا شي حاجه، والله ما كاين غير رجلين تمشى مع راسك، كاين غير رجلين. دابا شنو في المسافة اللي نضربوها؟ 43 دقيقة بحال حنا غاديين من المدينه. خوتي يا ليت هاد البلاصة هادي اللي هنايا، يا ليت كانت في وجده، والله الا يا ليت ما كرهتش انا كانت في وجده. وما ديرش هاد الشمس راه قبضاني من اللور، ما راكمش كاع تشوفوني كاع، vlog راه جاي كاع مزنت. هنا كيخلصوا خوتي في هاد البلاصة هادي، تماك فين كيخلصوا باش هنا فين كيخلصوا الترام ولا الطوبيس. هادشي كان في وجده كنا غادي نكونوا مخيرين. وهنا كيفوت بنادم ما عرفتش كيدير هنا في هاد البلاصة هادي، ها هي. المهم داكشي عندهم مزيان مخير، كتبان بلاصة انها شوية متقدمة شويه. حنا ما فهمتش ما عندناش هاد الصوالح في وجده. look الجديد حسنت ال boucle، واش كان جاي مع ال boucle ولا لا؟ قولوا لي او صاحبي. طوبيس ما كاينش في وجده، اربعة طوبيس تفاتوا، وفي الطوبيس ديال وجده يفوت لك حتى تفوت 6 سوايع. طوبيس 4 المرات ويجي الطوبيس هادشي. تبارك الله خويا، اش غادي نقول لك، تبارك الله. جينا نشوفوا امين مول الطور ما لقيناش، ها هي البلاصة ديالو ما لقيناش، غنجيو عنده الغدا عليه ان شاء الله ولا نشوفوا فين راه. السلام عليكم، ها هو الطوبيس بعدا. المهم نبداو، هذا النهار الثاني، النهار الاول ما لقيناش مول الطون كيف العادة، واليوم حنا غاديين عنده حيت صيفط لي message. ما تنساوش راه صيفط لي message، درت واحد الفيديو في ال reel جاب تقريبا شي مليون vues، وشاف ال message سبحان الله، وتا هو رحب بيا من هذا المنبر. شكرا خويا امين، رحب بيا قال لي مرحبا بك، قال لي الوقيته كيكون فيها كيكون ما بين 12 ونص حتى 3 ونص، هذه هي الوقيته ديالو. دابا راها شحال؟ راها قول راها الوحده، حنا غادي عنده، هذه هي الوقيته ديالو هذه هي، وغادي ناكلو عنده الطون ونجربو الطون كي داير. صافي هذه هي الهضرة. خوتي حاليا رجعنا لوجده، احنا في المدينة، مدينة قديمة صافي ما سخيناش على وجده، ما سخينا. عندكم اخوتي حنا غير في كازا، وكازا كعارف شي حوايج شي بلايص كيشبهوا الوجده. خوتي حاليا حنا عند امين مول الطون في هذه اللحظة هذه، راه شوف ال client راه باين، بزاف الناس راهم هنا، نستناو الدور ديالنا ونهضروا معاه. خوتي جيت من وجده حتى لكازا عند من؟ عند امين مول الله الطون. يحفظك ليا، تحية لخويا عثمان. وكنعتذروا البارح جا عندنا وما لقاناش، ولكن اليوم ان شاء الله راه موجودين. يعني التوقيت ما كانش عارفو، راه كنبداو الاخوان يعني مع 11 ونص 12 ونص، ما بين 11 ونص 12 ال maximum. علاش كنسالو؟ على حساب السلعة، مرة كنسالي مع 3 ونص، مرة 4 ونص، على حساب السلعة. ونهار كبير هذا جا عندي من وجده، وتحية للناس ديال وجده. وغادي نجربوا ساندويتش، مرحبا. صافي. ان شاء الله نعدلوا شي ساندويتش يكون ناضي نبارطاجيو معكم، وتحية للصديق ومرحبا بك. الله يحفظك. اول حاجة اخويا عثمان، لقيتيني يلاه حلي الطون، وراك عارف ديما المقولة الشهيرة، لما كانش دا السينيغال ما تدخلش للدار. انا الاخوان نمشيو للسينيغال شي حاجة اللي مزيانه، الزيت راه ما كيدورش كاين، راه غادي نسرحوا على الطريقة الحار شوية، دير. نديرو شوية الحار غير شوية من السموش، مع كتكون في كيكون مالح شوية ديال الزنقة. دابا غندوزو الطون اخويا، ضروري من التهلو، اي واحد جا عندنا غنتهلاو فيه. طون غنسرحوا على الطريقة. لا لا مرحبا بك خويا اسماعيل. ندير بطاطا شوية البصله، البصله ما كنكثروهاش، كنحاول ندير معلقه معلقه من الحاجة باش داكشي يجي منسجم. ودائما الله يسخر لي الامور. هذا مايونيز منزلي، كيتشوب راه ستار، شي حاجة اللي مزيانه. الساندويتش ديالنا راه وجد ياك اخويا عثمان؟ شنو ناقصه؟ كاشير. لا ماشي كاسر، تعشير اخويا عثمان، زير معانا. انا اخويا كاشير déjà ما كنديروش بحال ما هكذا كيجي مزيان. غنعصروها ونخشموها شوية بالمايونيز باش ما يجيش ناشف. وهادي من عندي اخويا. مرحبا، واحد الدقيقة انا معاك. هادي غنديرو لها بحال ما هكذا. الساندويتش الاول وجد، دوق وقول لي شنو كاين. هذا ليك والاخر الصديق ديالك تا هو خصنا نصوبو ليه. الله يحفظك. شي خبيزه تكون مزيانه نفس الطريقة تا هو. الاخوان كيف. كما العادة البطاطا نديرو غير شويه، البصله حتى هي غير شويه. ما بقاش انت الحرفه؟ هاد الحرفة صراحة بعد هذا باش قرينا شي 3 سنين، الحمد لله بدينا توكلنا على الله في الحرفه. في الاول ما كناش متوقعين هادشي، الحمد لله. يعني كيف حنا وتقاتلنا، وكنقول الشباب كاملين تقاتلوا، ربي راه كبير. راه تقدر من تخدم غير واحد السيمانه 2 سيمانات راه تقدر تولي بخير، فهمتي؟ المهم الجيب غيعمر. والفكرة ديال صناعة المحتوى؟ والفكرة ديال صناعة المحتوى، ال plan ديالها ان الدراري كانوا كيصوروني، ولاد الرحمة كانوا كيصوروني وشرحوا عليا ديك الفكره، قالوا لي: امين، دابا انت كدير يعني commande، حاول partager مع الناس المعلومه، كيفاش كتوجد الخضره، كيفاش كتقدى داك الشيء. صافي، توكلنا على الله. انا بديت نضحك، في الاول ما كانش عندي تليفون، كيصوروني غير الحباب. الحمد لله دابا راه ولا عندنا شوية يعني المايك وداك الشيء، الحمد لله. صافي، بدينا كنبارطاجيو مع الناس، الحمد لله الناس بغونا. ملي بغاونا الناس راه بقينا غاديين معاهم، اي حاجة نبارطاجيو معاهم، اي حاجة اللي غادي تفيد اي واحد مرحبا، على الراس والعين. اللي عنده ياكل واللي ما عندوش ياكل، كاينش problème اخويا عثمان. الله يدير خير. غادي خير. الساندويتش هو وجد، بقى ناقص كيريا. انا صديق. شكرا، الله يحفظك. الدراري اللي في اليوتيوب، déjà عضينا منه، صراحة ناضي، صراحة واحة. عامل مايونيز، كسكوس عامل، والله ما تسمع منه. المشكلة كنت عاد كيف فاطر، والله الا عاد كيف فاطر، دقت جعت، والله الا جعت. عجبني، والله لا عجبني اخويا اياه. الله يخلف على امين. فطرت مازين الساندويتش، والله ما شبعت منه قسما بالله. امين هو منا، هو خدام على راسو، تهلا فينا، جاب لنا مناظر. الله يعمر هذا، الله يعمر هذا. من عند امين مول الطون، نستناو الساندويتش الثاني. خويا امين، شافوا، الى اللقاء. طريق السلام، الله يعاونكم الدراري وتحياتي لكم. ها هو امين كبر بينا، وحنا غاديين دابا نمشيو نتمشاو شويه، نشوفوا فين نمشيو. الياس، دابا نمشيو سميتها مول اريا مول. اريا مول، اريا مول، نمشيو باش نختمو تماك ال vlog ان شاء الله. كبر بينا، كيقولوا له كبر بينا امين. الكاسكروط، الساندويتش راه في الكارطه، بلاتي وغادي ناكلو، غادي نتقاسموا معكم التجربة الثانية نتاع الماكله، نتاع القص نتاع الساندويتش. هذا هو الترام اللي في كازا، تبارك الله ما شاء الله. ما تقولش كازا، تقول اوروبا. بالرجل بالرجل كتقول اوروبا، ما نكذبش، ما غاديش نكذب عليك انا، يا ما نكذب ما نقدرش. رحنا حاليا متواجدين في مور اريا، غادي نوريكم الاجواء كي دايرة هنايا. المهم بلا ما نطولوا في الفيديو، ديروا follow. خوتي، الساندويتش ديال مول طون امين غادي نفتحوه دابا. الساندويتش الثاني راه ما سخيتش انا، صافي سخيت. والله يكثر خيره وتعامل معنا الصراحه، الله يحفظه. هذا ديال الصديق ديالي، ها هو هذا ديالي. غنحلو غنضرب على الطال الاولى. بسم الله، فين يتعلم؟ لا، بسم الله، بسم الله. اي اي اي، عامر طون اخوتي، عامر طون، مايونيز، بطاطا، زروديه. حنا كنقولها بحال هكا، ممكن يقولها خيزو. المهم نعض، نعاول عضه. بسم الله. كيقول لك امين، عض الاولى وعض الزوجة عاوتاني. بسم الله. الله يا ناظر، الله يجزيك الخير.